السلام عليكم، نتمنى تكونوا بصحه جيده واموركم هانيه وكل شيء بخير. اليوم جبت لكم كيفاش نقادوا كمامه بطريقه سهله. تبعوا معايا وان شاء الله غادي تفهموا كل شيء. اول حاجه كنحتاجو هو نعبروا الطول ديال الثوب اللي كيكون فيه تقريبا 25. عندك وفي العرض كناخدو 15 سنتيم، طول 25 سنتيم وفي العرض 15 سنتيم. والثوب خصو يكون طوي على جوج. عندنا جوج جويه كنخدموا عليهم. كناخدو العبار ديال النص ديال ديك 25 سنتيم اللي عطاتنا 12 ونص، كناخدوها من الفوق من الجهه الفوقانيه ومن الجهه التحتانيه بهذه الطريقه اللي كتشوفوا. من بعد كناخدو واحد الخط طويل من داك النقط اللي عبرنا النص ديال 25 سنتيم بهذه الطريقه هذه. من بعد كناخدو العبار ديال الجهه العليا اللي كتكون في العبار ديالها 1.5 من هذه الجهه ومن الجهه الاخرى، ونفس الطريقه بالنسبه لتحت. تبعوا كل شيء، راه كل شيء مبسطه. 1.5 في هذه الجهه، من داك الخط الوسط اللي درنا كنعبروا جهه 1.5 والجهه الاخرى 1.5 هكا، وكنديروا نفس العبر الجهه السفلى 1.5 سنتيم. من بعد كنعبروا 3 سنتيم فوق داك الخط اللي درنا في الوسط، 3 سنتيم من الفوق، 3 سنتيمتر من الفوق و3 سنتيم من الجهه التحتانيه بهذا الشكل هذا. انا خدامه غير بالقلم باش ما يتراسيش ليا في الثوب مزيان. بغيت غير خط خفيف هكا باش الا ملي نقطع بالمقص ما يبقاوش ليا دوك الخطوط باينين. وكتراسيو بهذا الشكل من ديك 1.5 ل3، وغادي تشوفوا الجهه اللي غادي نقطعوا من بعد ان شاء الله. كنجيو للاطراف ديال الكمامه كنعبروا 3 سنتيم من الجهه الفوقانيه، 3 سنتيمتر بهذه الطريقه هذه، 3 سنتيمتر. وكنديروا واحد النقطه فين عبرنا 3، ونفس الطريقه بالنسبه للجهه التحتانيه. وكنجيو للجانب الاخر بحال كما درنا هنايا، غادي نعاودوا هنايا ناخذوا النقطه ديال 3 سنتيم. ما بغيتش نسرع الفيديو باش تفهموا شويه بشويه، اما راه نفس الطريقه اللي كندير في الجهه الاولى كنديرها في الجهه الثانيه. وكناخذوا من ديك 1.5 اللي نزلنا بها في هذا الوسط هنايا، وكنمشيو لديك 3 سنتيم اللي طلعنا بها في الجناب. كنديروا نفس العمليه في هذه الجهه وديك الجهه، وفي النصف الاخر ديال الثوب في هذه الجهه. طبعا خط خفيف كي قلت لكم، ما تخدموش بالستيلو كيعطي داك، اولا كاين طباشير اللي كيتراسيو به الثوب، من بعد كتبقاي تنفضيه وكتسوسي الثوب وما كيبقاش فيه التراس ديال الطباشير. من بعد كنشدو مقص، كنتبعوا دوك البلايص اللي درنا فيهم لاطخاس ديال الكمامه، وكنحيدو هاد الجوانب كامله باش نخدموا الكمامه على الجهه اللي فصلنا. من بعد الا بغيتو تخليو هاد الجهه مسدوده خليوها. انا كنفضل نقسمها على النصف باش نتبع بالخياطه في الجوانب كاملين هكا تجيني الخياطه مفينيه، كيف ما وريتكم باللي الثوب مطوي على جوج بهذه الطريقه هذه. وكنمشيو كنخيطوا هاد الجهه الاولى وكنخيطوا الجهه الثانيه، ومن بعد نرجع معكم. هنايا بعد ما خيطنا هاد الجهه كيف وريتكم، ملي كتحلي الثوب هذه هي الفصاله اللي كتخرج ديال القدام اللي كتغطي لنا جهه النيف والفم ديالنا، الانف والفم ديالنا. هادو بجوجهم خيطهم. من بعد كنشدو
الثوب، وكان كنخدموا الجهه اللي فيها الخياطه باينه هي اللي كتكون على برا، واللي كتكون فيها الخياطه مفينيه هي اللي كنخليوها لداخل باش كنخيطوا هاد الجوانب اللي غنوريكم دابا. من بعد ما تقادوا الكمامه مزيان، هاد الجهه اللي كنخيطوا وهاد الجهه التحتانيه حتى هي كنخيطوها، ومن بعد نرجعوا معكم. هنا بعد ما خيطنا الجهه الفوقانيه والجهه التحتانيه، دابا غادي نقلبوا الثوب، ديك الجهه اللي خيطنا نخليوها لداخل ونقلبوا الثوب باش تبقى تولي. دابا نخدموا الاستيك في الجوانب ديال الكمامه. هكا كتكون من بعد ما كنقلبوا الثوب. من بعد كطوي واحد نص سنتيم ولا سنتيم كاع على حسب ملي تقديها فوق على وجهك. شوفي القياس اللي غادي يوالمك. كنطوي انا تقريبا نص سنتيم. من بعد كنشدهم بواحد الفنيته باش ديك البلاصه تبقى ما تفلتش لينا، باش الا بغينا نديرو لاستيك تبقى مشدوده لينا. كتجيبوا لاستيك كيف قلت لكم، ديروا الكمامه على وجهكم وخذوا العبار ديال اللاستيك اللي غادي يكفيكم، حيت كل واحد الوجه ديالو، كاين اللي وجهه عريض كاين اللي وجهه طويل، كل واحد والقياس اللاستيك اللي غادي يكفيه. انا هنايا درت القياس ديال 7 سنتيم ديال لاستيك. كيف ما كديروه بهذه الطريقه في هذه الجوانب، من بعد كنمشيو كنخيطوه من الفوق هكا، وكنديروا نفس الطريقه الجهه الاخرى. هذه هي النتيجه فاش من بعد ما درنا لاستيك. هذه هي الكمامه ديالنا. ومن بعد غادي نمشي باش نفيني الجوانب اللي خيطنا من الداخل باش ما يبقاوش منفوخين، ما تبقاش الكمامه منفوخه عطي واحد المنظر ما زوينش. ها هي من بعد ما دوزنا عليها الخياطه في الجوانب، حتى هو الشكل ديال الكمامه ديالنا بسيطه وسهله. واللي بغى يخدمها حتى بالخيط والبرار يكون غير كيعرف يدير خياطه رقيقه ومفينيه، غادي تصدق ليه كمامه زوينه. نتمنى تنال الاعجاب ديالكم. هذا هو الفيديو ديالنا ديال اليوم. تهلاو في راسكم بزاف، وان شاء الله نجيب لكم جديد اخر.